بسم الله الرحمن الرحيم واهلا بيكم في كورس الماركتنج بلان وازاي ان احنا نعمل ماركتنج بلان او خطة تسويقية تساعدني في ان انا ادرس المنتج بتاعي او الخدمة بتاعتي كويس، اعرف ان انا من خلالها احقق الاهداف اللي انا عايز اوصل لها، وكمان اقدر من خلالها اشتغل على اسس وما بقاش بشتغل بشكل عشوائي. لان انت لو مش لو بتفشل انك تخطط فانت اوريدي بتخطط للفشل. فمفيش حد بيشتغل بخطة بيخسر، اللي بيشتغل بعشوائية بس هو اللي بيخسر. وحتى لو الدنيا مشيت معاه فهي مش ماشية على أساس لما تيجي تعطل منه أو حاجة تبوظ مش بيعرف يصلحها، لأن هو أصلا ما عندوش خطة ماشي بيها، هو ماشي عشوائي. فالماركتنج بلان واحدة من أهم إن ما كانتش هي أهم عنصر في عملية الماركتنج بشكل عام، لان هي بتفهمنا احنا فين، احنا مين، عايزين نعمل ايه، هنروح فين ازاي، مش بس هنروح فين، كل الكلام ده. وقبل ما نتكلم عن الخطه التسويقيه وننفذ خطه تسويقيه بشكل عملي ونشوف ناخد انسبيريشن كده من بلانز اوريدي اشتغلناها مع براندات كتير في مصر وبره مصر، خلينا الاول نعرف اساسيات الخطه التسويقيه والعناصر او الاليمنتس اللي انا لازم ادرسها بشكل كويس جدا علشان على أساسها أبدأ إن أنا أعرف أحط خطة تسويقية، وعلى الأساس ده أعرف أعمل استراتيجي، وعلى الأساس ده أعرف أمشي وأحقق أهداف البيزنس بتاعي أو البراند اللي أنا بشتغل فيه وبشتغل عليه. يعني إحنا إن شاء الله عندنا 4 حاجات مهمين جدا أنا بعتبرهم هم أساسيات الماركتنج بلان ومبادئ الماركتنج بلان. لو درسنا ال4 عناصر دول بشكل كويس جدا نقدر إن إحنا نحط أحسن خطة تسويقية وأفضل خطة تسويقية، ونعرف نشتغل بشكل منظم ومظبوط مش بشكل عشوائي. ال4 عناصر دول هم إيه؟ خلينا نشوف كده. هم البرودكت، هو المنتج بتاعك اللي هو ممكن يبقى منتج ممكن يبقى خدمة، طبعا ده بيختلف حسب البيزنس اللي انت شغال فيه، حسب البراند اللي انت ماسكه. لو انت صاحب البيزنس اوريدي ممكن يبقى بيرسونال براندنج، انت بتعمل براند لنفسك، ايا كان. فالبرودكت ده المقصود بيه المنتج او السيرفيس اللي احنا بنقدمها برضو. تاني عنصر معانا هو الماركت او السوق بتاعك. انت بتبيع فين، بتبيع ايه، الدنيا معاك عامله ازاي، السوق ده ظروفه ايه، اقتصاده ايه، احواله ايه، مكانه فين، وهكذا. الحاجه الثالثه هي الكومبيتيتورز، المنافسين بتوعك دول ممكن يكونوا منافسين مباشرين او مش مباشرين. كل ده هنعرفه وهنتكلم عن المنافسين بالتفصيل. واخر حاجه هم الكاستمرز، العملاء بتوعك اصلا، الناس اللي انت بتستهدفهم، سواء بتستهدفهم كمنتج، بتستهدفهم كسيرفيس، بتستخدمهم كناس بيرسونالز او بي تو بي، هم بيزنس، ايا كان برضه مهم. ال4 عناصر دول لو انا درستهم بشكل كويس اقدر ان انا ابني اي خطه تسويقيه، لان انا عندي ال4 عناصر اللي على اساسهم قايم البيزنس، وهم المنتج او الخدمه، السوق بتاعي، منافسيني، والعملاء بتوعي. لو انا على درايه بالمنتج بتاعي كويس قوي او الخدمه، برضو خلينا انا اكد في الكلام ده كويس، لو انا على درايه بالحاجه اللي انا بقدمها بقى بشكل عام، سواء منتج، خدمه، الخدمه دي ممكن تبقى او المنتج سوري ممكن يبقى ديجيتال وممكن يبقى فيزيكال، ايا كان. فلو انا دارس منتجي كويس اعرف عنه كل حاجه، لو انا دارس السوق بتاعي كويس اعرف عنه كل حاجه، لو انا دارس منافسيني مباشرين وغير مباشرين، او كمان خلينا نقول منافس متوقع كمان، انا عندي منافس مباشر غير مباشر ومتوقع، برضو هنعرف كل ده. لو انا دارس العملاء بتوعي ومقسمهم لسيجمنت اقدر ان انا اعمل نموذج لخطه تسويقيه ناجحه جدا تساعدني بعد كده في ان اعرف اشتغل واحقق اهداف البيزنس بتاعي وانجحه طالما انا دارس كل ده. اللي مش بيشتغل بخطه تسويقيه هو شخص بيشتغل بعشوائيه تماما، فبالتالي هو ما يعرفش ايه مميزات منتجه فمش بيعرف يسوق له كويس. هو شخص مش عارف حيثيات السوق بتاعه لانه ما درسوش في الاول. هو شخص ما بيبصش على منافسينه، فبالتالي مش عارف الناس دي بتشتغل ازاي، بيقدموا كونتنت عامل ازاي، بيكلموا العميل ازاي، التون بتاعهم في الكوبيز والكونتنت عامل ازاي، هل يا ترى عندهم خدمات ما بعد البيع ولا لا. كل ده انا ما اعرفوش، فبالتالي انا بشتغل من غير ما اعرف منافسيني شغالين ازاي، فبالتالي انا ماشي في نور الله كده ما اعرفش اي حاجه. الكاستمرز بتوعي مهمين قوي. انا لازم افهم العملاء بتوعي عاملين ازاي، لازم افهم طبيعه العملاء بتوعي عاملين ازاي، لان انا لما اعرف العملاء بتوعي عاملين ازاي بالتالي انا اقدر ان انا استهدفهم صح، اقدر اوجه لهم استهدافي، اقدر اعرف انا بكلم مين فبالتالي اكلمه بالطريقه اللي تناسبه، اقدر اعرف البين بوينت بتاعته، اقدر اعرف المشاكل اللي بتواجهه، اقدر اعرف التحديات اللي بتواجهه، اقدر اعرف سلوكه، اقدر اعرف ايه القنوات اللي بتفاعل عليها،
اقدر اعرف بيحب ايه، اقدر اعرف بيكره ايه. طب لو انا مش دارس كل ده، يبقى بالتالي انا بتارجت عميل مش عارفه اصلا. انا كده بالتالي انا بتارجت عميل انا ما عنديش عنه اي معلومه. يبقى انا كده عملت ايه؟ يبقى انا كده ماشي بشكل عشوائي. لو درسنا الاربع عناصر دول نقدر ان احنا باذن الله نحط خطه تسويقيه تساعدنا نحقق اهداف البيزنس بتاعنا، وده اللي احنا هنشوفه دلوقتي. فخلينا نبدا كده على بركه الله باول عنصر معانا، وهو البرودكت او السيرفيس. خلينا نقول عشان ادرس المنتج بتاعي في 3 حاجات لازم ادرسهم كويس قوي. لو انا حققت الشروط دي، او انا درست ال3 عناصر دول بشكل كويس جدا، ابقى انا كده واقف على ارض صلبه، عارف منتجي، عارف مخارجه ومداخله، عارف عيوبه ومميزاته، ولازم ابقى عارف كل حاجه عنه. وحتى عيوبه لازم ابقى عارفها، مش بس مميزاته، لازم ابقى فاهم عيوبه عشان اعرف ان انا اتجنبها، اتلاشاها، اعرف اعوضها بشيء ما، لان كان انا لو مش دارس منتجي ما اعرفش اوجهه. طيب ايه الحاجات اللي انا محتاج ادرسها علشان ابقى عملت تحليل كده للمنتج بتاعي؟ اول حاجه هي الادفانتج، المميزات، وبعدين البريفليجز او الامتيازات. وناخد بالنا ان المميزات تفرق كتير عن الامتيازات، هم مش واحد، عشان للاسف في ناس بتخلط ما بينهم، ما بين المميزات والامتيازات. لا، هم طبعا مش واحد. واللي بينجح بيزنس اونر عن التاني، اللي بينجح ماركتير عن التاني، هو انه يبقى فاهم كويس قوي الفرق بين الحاجات البسيطه والتفاصيل البسيطه دي. مميزات وامتيازات تفرق معاك كتير جدا. تفرق معاك في تحليلك انت لو انت شغال، تفرق معاك لو انت بتتكلم مع حد فاهم اكبر منك في السوق، يبقى عارف الراجل ده فاهم الفرق بين الامتيازات والمميزات. لكن انت لو بتغلط بينهم، انت كده معرفتك مش افضل حاجه، فتدي قدامك اللي قدامك انطباع مش افضل حاجه عنك. ولو انت اللي بتشتغل اوريدي حتى مش بتحتك بحد، فانت بتخلط كتير وبتضيع نفسك فرص كتير انك بتخلط الامور ببعضها. فنفرق بين المميزات والامتيازات، وده اللي هنفهمه. وبعدين اليو اس بي او اليونيك سيلينج بوينت، او اللي خلينا نقول كده الميزه التنافسيه اللي عندك. طيب عايزين نتكلم عن كل عنصر يعني بالتفصيل الممل كده. وانا دايما اقول ان الشيء بالشيء يذكر، فاحنا ناخد مثال نطبق عليه. ولكن خليني اكلمكم بسرعه قبل ما ناخد مثال نطبق عليه. اول حاجه خلينا نقول عليها وهي المميزات. مميزات منتجي ممكن تكون ايه؟ انا دلوقتي وانا بسال نفسي، انا عندي والله منتج معين، مثلا عندي شوزايه مثلا، عندي ساعه، عندي ايا كان. ابدا ان انا اشوف مميزات المنتج بتاعي ايه. والله مميزات المنتج بتاعي ممكن تكون جوده التصنيع. انا والله بقدم لك حاجه هاي كواليتي مش لو كواليتي، مش حاجه شعبي مثلا. وانا بتكلم مثلا في مجال الملابس مثلا، او انا بتكلم مثلا في مجال الاحذيه مثلا، او الاكسسوارز، او فوالله مثلا انا عندي الشوزايه دي جلد طبيعي، انا مش بقدم لك جلد وخلاص بعد كام يوم يبوظ منك، لا يتخربش، لا يتقطع، لا مش عارف ايه. فجودة التصنيع ممكن تبقى ميزة بالنسبة للمنتج بتاعك. جودة التصنيع دي ميزة مش امتياز، لا دي ميزة. ايه تاني ممكن يبقى من ضمن المميزات؟ والله شكل المنتج بتاعي شكله حلو. الهودي بتاعي مثلا، لو انا بتكلم عن الملابس، الهودي بتاعي تقسيمته شكلها حلو، الطباعه اللي عليه شكلها حلو. والله مثلا لو انا شركه عربيات مثلا، والله انا بعمل عربيه شكلها حلو، العربيه شكلها حلو دي ميزه للعربيه، مش امتياز، لا دي ميزه. يبقى دي نقطه برضه لازم اخد بالي منها. ايه تاني ممكن يبقى؟ الملمس. يعني والله انا الملمس بتاع منتجي كويس، فدي برضه ميزه. ممكن تبقى خامة التصنيع أصلًا، مش بس جودة التصنيع، لكن كمان الخامة بتاعة التصنيع. والله أنا عامل المنتج بتاعي من materials كويسة، وإحنا بنشوف على طول نلاقي منتجات في تفاوت في الأسعار بينها وبين بعض، يقول لك أصل الخامة مختلفة. ويعني يمكن إحنا أكتر ناس بنعاني من الموضوع ده لمّا نجيب حاجة غالية، فييجي حد يقول لنا لأ ده أرخص من كده، نقول لأ بس الخامة مختلفة. فدي برضه نقطة مميزة. ممكن يكون بلد المنشأ مثلًا. أنا مثلًا لمّا بنيجي نتكلم كله عارف إن البضاعة الصيني بتكون مش أحسن حاجة، رغم إن في درجات وفي فرز أول وفرز تاني وprocess كبيرة أوي كده. لكن خلّينا نتكلم بالعقلية بتاعة السوق. تلاقيهم بيقولوا دايمًا إن يا عم لأ ده صيني، يا عم لأ ده صيني، يا عم لأ ده صيني. دي معناها إن إيه؟ إن المنتج ده مش مميز أوي. لكن لمّا أقول لك يا عم ده كوري، يا عم ده ياباني، يا عم ده ألماني، يا عم ده أمريكي، فممكن يكون بلد المنشأ مميز بالنسبة لي. إيه تاني ممكن يكون كل دي المميزات يا جماعة. إيه تاني ممكن يكون مميز؟ أهم حاجة ممكن تكون مميزة بالنسبة لي هي إيه؟ بالضبط زي ما أنت قُلت كده، السعر هو ممكن يكون أكبر حاجة مميزة في أي منتج أو service باقدّمها، السعر بتاعي. فنقول باختصار إن هي دي كده معناها المميزات، وقيس عليها بقى كل الكلام اللي بالطريقة دي. زي ما قُلنا من الأول تاني: الملمس، الخامة، السعر، البلد، الشكل، الquality بتاع التصنيع. كل الكلام ده أنا ممكن أعتبره مميزات المنتج بتاعي أو الservice بتاعي. طيب ده كده المميزات. أُمّال إيه بقى هي الامتيازات؟ الامتيازات بقى تختلف تمامًا عن المميزات. يعني إيه؟
يعني مثلًا أنا ممكن أقول المنتج بتاعي عنده امتيازات مهمة جدًا زي إيه، زي متعة الاستخدام مثلًا، والله متعة الاستخدام دي مش حاجة مميزة، ده امتياز، متعة الاستخدام ده امتياز. ممكن أقول مثلًا إن المنتج بتاعي ده بيحل مشكلة معينة، بيحل مشكلة معينة دي مش ميزة، ده امتياز. طيب ممكن أقول إيه كمان، ممكن أقول إن هو سهل في الاستخدام، المنتج بتاعي ده معمول له UX كويس يعني، فده امتياز. ممكن أقول إن هو بيدّي قيمة اجتماعية، والله بيدّي قيمة اجتماعية ده امتياز مش ميزة، وهكذا. فهو ده الفرق ما بين المميزات والامتيازات، لو أنا قدرت أفرّق بينهم أقدر أدرس المنتج بتاعي بشكل قوي جدًا، بالتالي أقدر أعمل خطة تسويقية قوية جدًا، بالتالي أقدر إن أنا عارف خبايا منتجي وعارف كل حاجة عنه، فبالتالي أقدر أشتغل عليه كويس وأقدر أوجّهه صح للcustomer بتاعي. طيب، بعد كده عندي الUSP أو الunique selling point، دي معناها إيه؟ دي معناها الميزة التنافسية اللي عندك، إيه اللي عندك مش عند غيرك، أو حتى إيه اللي عندك عند غيرك، لإن خُد بالك الميزة التنافسية مش لازم تبقى عندك أنت بس، على فكرة ممكن يبقى ميزة تنافسية مشتركة، ممكن تبقى ميزة تنافسية مشتركة. طب والميزة التنافسية دي أنا باطلّعها منين؟ الميزة التنافسية دي أنا باطلّعها من الحاجات اللي أنا اتكلمت عنها قبل كده، من إيه؟ من المميزات والامتيازات. يعني إيه الكلام ده كله؟ يعني أنا درست المميزات بتاعتي، درست الامتيازات بتاعتي، من خلال دراستي دول الاتنين دول العنصرين دول بيخدموا على العنصر التالت اللي هو الUSP. يعني إيه الكلام ده؟ يعني أنا ممكن أقسّم ببساطة كده النقاط المميزة، ممكن تبقى في نقاط مشتركة مع المنافسين ونقاط مش مشتركة مع المنافسين. نقاط مشتركة يعني إيه؟ يعني الجودة مثلًا، والله أنا باقدّم لك المنتج بتاعي بجودة عالية جدًا، ماشي هي دي ميزة تنافسية، بس ممكن تكون مشتركة مع كتير منافسين. والله أنا باقدّم لك ال المنتج بتاعي بخامات عالية جدًا، فتمام دي ممكن تكون ميزة تنافسية بس برضه مشتركة. والله أنا باقدّم لك المنتج بتاعي ده كوري، ده ياباني، ده أسترالي، أيًا كان بقى، فبلد المنشأ ممكن تكون ميزة تنافسية مشتركة. إيه تاني؟ ممكن يكون السعر زي ما قُلنا، السعر هو ممكن يكون أكتر ميزة تنافسية مشتركة ما بينك وبين المنافسين بتوعك، هو السعر. طب دي نقاط كلّها ممكن تكون مشتركة مع المنافسين، لكن أنا ممكن أتفرّد بنقاط ما تكونش مشتركة مع كل المنافسين، يعني إيه؟ يعني أقدّم لهم ضمان، عادي في ناس كتير أوي بتبيع نفس المنتج بس في مكان بيقدّم لك ضمان، في مكان مش بيقدّم لك ضمان، فبالتالي أنا أقدر أقول لك إن اللي بيتقدّم عليه ضمان ده دي ميزة تنافسية، لإن لو تاخد بالك أي مثلًا بضاعة بتلاقيها في السوق السودا بسعر أرخص من السوق المحلي أو السوق العادي، طب ليه الكلام ده كلّه، ليه هناك بيكون أرخص؟ لإن هو في السوق السودا مش هيقدّم لك فاتورة ضريبية، فبالتالي مش بيقدّم لك ضمان، أنت كده ما عندكش سياسة استبدال أو استرجاع، كده أنت ما عندكش ضمان لو المنتج ده حصل له حاجة أقدر أروح بيه المكان، لإنك already مش جايبه من مكان رسمي، فبالتالي السعر بيبقى أرخص، فأنت بتاخد ده مقابل ده، يبقى أنا ممكن أحط ميزة تنافسية عندي وهي إيه؟ وهي الضمان. ممكن أقدّم إيه كمان؟ سياسة الاستبدال، الاسترجاع، طب ممكن أقدّم إيه كمان؟ سرعة التوصيل، ده ممكن تبقى ميزة تنافسية. خلّينا نتكلم مثلًا عن أشهر براند في العالم وفي مصر تحديدًا بيتكلم عن الحتّة دي هو مثلًا ماكدونالدز، على طول ماكدونالدز الtag line بتاعه والسلوجان بتاعه هو إيه؟ السلوجان بتاعه هو أسرع delivery في مصر، فإذًا ماكدونالدز بيقدّم لك أحسن برجر؟ لأ، بيقدّم لك أحسن بطاطس؟ لأ، بيقدّم لك أحسن تجربة ك ك كمطعم؟ لأ، بصراحة يعني أنا بالنسبة لي كراسي ماكدونالدز مش مريحة بالمرّة، أُمّال هو بيقدّم لك إيه؟ بيقدّم لك خدمة الdelivery، أسرع delivery في مصر. ده معناه إن أنا لو قاعد سرحان مثلًا كده شوية وحاسس إن أنا جعان ومش هاقدر أستنى كتير، عايز آكل دلوقتي، حتى لو أنا مش باحب البرجر أو حتى لو البرجر مش أكلتي المفضلة أو حتى لو أنا مش بافكر في برجر، بس أنا عايز آكل دلوقتي، ييجي في دماغي إيه؟ ييجي في دماغي ماكدونالدز، ليه؟ أسرع delivery في مصر، حتى لو مش هو أسرع delivery في مصر، هو بيزعم إن هو أسرع delivery في مصر، يبقى بالتالي دي نقطة مميزة بالنسبة لماكدونالدز، يبقى سرعة التوصيل، يبقى الUSP عندي هي الميزة التنافسية اللي أنا باقدر أخلقها من خلال المنتج بتاعي، ممكن تبقى مشتركة مع المنافسين أو غير مشتركة مع المنافسين زي ما إحنا ذكرنا، بس مهم جدًا إن يبقى عندك ميزة تنافسية، لازم يبقى عندك ميزة تنافسية، لإن أنا لو مش مميز فبالتالي أنا ما اقدرش أبيع، ليه؟ لإن أنت لو بتقدم لي يعني أنت عندك منتج أو service، خلّينا نقول منتج، أنت عندك منتج مثلًا والله مثلًا شوزات، خلّينا نقول شوزات، عشان أنا باشتغل مع براند الشوزات الفترة دي فتلاقي كلامي كله على الشوزات يعني. المهم أنا عندي براند شوزات والله وأنا راجل لسه بابتدي الbusiness بتاعي، فأنا عندي براند شوزات البراند ده عندي فيه منافس، المنافس بيقدّم معايا نفس الجودة بنفس الخامة بنفس بلد المنشأ، إحنا الاتنين بنقدّم نفس السعر، إحنا الاتنين عندنا ضمان، سياسة استبدال واسترجاع، عندنا سرعة توصيل. طب sorry معلش أنا ليه آجي أشتري منك أنت ما اشتريش من المنافس بتاعك، على الأقل المنافس بتاعك أقدم في السوق،
وده الطبيعي. يعني أنت لمّا تيجي تروح تشتري من مكانين تبدأ تقارن بينهم، والله أنا شايف إن الاتنين بيقدّموا نفس الحاجة بكل حاجة، لأ أنا هاشتري من الراجل ده عشان الراجل ده قديم، عنده feedbacks، عنده reviews، عنده، فلأ أنا بالنسبة لي هو محل ثقة أكتر. يبقى بالتالي أنا لازم يبقى عندي ميزة تنافسية علشان أقدر إن أنا أوجّه المنتج بتاعي في الاتجاه الصح. الميزة التنافسية دي زي ما قُلنا ممكن تبقى الجودة، ممكن تبقى السعر، ممكن تبقى الخامات، ممكن تبقى بلد المنشأ، وممكن تبقى حاجات مش مشتركة مع منافسين كتير زي الاسترجاع، ضمان ما بعد البيع، سرعة التوصيل، الخدمات اللي بتتقدم ما بعد البيع، كل الكلام ده. الحاجات دي كلها بتفرق جدًا يا جماعة، أنتم مش متخيلين بتفرق إزاي. ممكن نبقى مثلًا 2 شركتين أو براندين بنقدم نفس المنتج، بس أنا باقدم لك خدمات ما بعد البيع. يعني إيه خدمات ما بعد البيع؟ يعني أنا بعد فترة ممكن أتصل بيك مثلًا وأعرض عليك إن أنت عشان اشتريت المنتج ده منّي قبل كده، فأنا هاقدّم لك خصم 20% على المنتج اللي جاي هتشتريه منّي. والله أنا ممكن أبعت لك طريقة استخدام المنتج ده، والله أنا ممكن كل فترة أبعت لك إيميل وآخُد منّك review عن المنتج ده، والله أنا ممكن بعد فترة أقول لك شارك في مسابقة مثلًا بصورتك مع المنتج ده وهتاخد خصم مش عارف إيه. فدي كلّها خدمات ما بعد البيع أنا باقدّمها لك. أو مثلًا لو أنا حاجة من الحاجات اللي اشتغلت معاها بصراحة شركة تكييفات مثلًا، كانت الunique selling point عندهم هي خدمات ما بعد البيع. الناس دي بتدّيك ضمان لمدة معيّنة وفترة صيانة لمدة معيّنة ما تنتهيش. يعني المكيف بتاعك لو حصل فيه حاجة أنت بتكلمنا وإحنا بنيجي نعمل لك صيانة for free. كان شركات كتيرة أوي بتقدّم التكييف ممكن بنفس السعر أو أرخص شوية، بس مش بتقدّم الخدمة دي. هو كان بييجي لي أنا ليه؟ عشان الحتّة دي، عشان هو عارف إن هو هياخد التكييف بتاعه، أعمل فيه أي حاجة هيرفع سماعة التليفون عليّا يقول لي تعالَ هاجي أصلّح على طول. دي اسمها كلّها خدمات ما بعد البيع. فدي نقطة مهمة جدًا. فخدمات ما بعد البيع من أكتر الunique selling point اللي إحنا بنشتغل عليها خاصةً مع البراندات الجديدة. أنا ممكن كمان سياسة الاستبدال والاسترجاع، في ناس مش بترجّع أو مش بتستبدل رغم إن ده شيء قانوني، بس في ناس already مش بتعمل ده. يبقى بالتالي دي نقطة مهمة أشتغل عليها. الضمان مهم جدًا. سرعة التوصيل برضه زي ما قُلنا. موضوع ماكدونالدز، أنا النهارده لمّا باجي أفكّر أنا جعان عايز آكل دلوقتي مش هاستنى وقت كتير، أنا هاكلم ماك ليه؟ عشان ماك هييجي لي بسرعة. فهي دي كلّها الفكرة. ممكن تبقى نقاط مشتركة زي الجودة، باقدّم لك منتج بجودة عالية. دي نقطة ممكن تبقى مشتركة وrelevant أوي في السوق أو common أوي في السوق، بس في نفس الوقت دي نقطة مميزة. السعر، الخامة، بلد المنشأ، كل الحاجات دي. يبقى أنا الأول بادرس المميزات زي مثلًا جودة التصنيع، بادرس الامتيازات زي مثلًا القيمة الاجتماعية، على أساسهم باقدر أحلل المميزات والامتيازات أطلّع منهم الUSP بتاعتي أو الunique selling point بتاعتي. لو أنا عملت ال3 عناصر دول بشكل كويس جدًا، يبقى أنا كده عملت تحليل كامل للمنتج بتاعي، وبقيت عارف منتجي خباياه، مداخله، مخارجه، عيوبه، مميزاته، امتيازاته. طلّعت الميزة التنافسية بتاعتي، المنتج بتاعي جاهز إن هو ينزل السوق. لكن قبل ما أنزّله السوق لازم أصلًا إن أنا أدرس السوق اللي أنا هانزّله فيه. لكن خلّونا قبل ما ننتقل للنقطة دي، أبدأ أكلمكم في حاجة تانية مهمة جدًا وهي إيه؟ وهي مثال عملي نبدأ نفهم بيه كل الكلام ده. هناخد أشهر مثال في عالم التكنولوجيا والموبايلات وهو الأيفون. الأيفون جهاز مش هتلاقيه كتير، مش كل الناس هتلاقيها معاها أيفون. لو أنت قاعد مع أصحابك في القهوة، في النادي، في كافيه، متجمعين في بيت بتشوفوا ماتش أي حاجة، ولو فرضًا أنتم مثلًا 6 أفراد، هتلاقي من 1 ل2 معاهم أيفون والباقيين معاهم أندرويد. ده ليه؟ ده لإن هو أيفون. طيب تيجي نشتغل على المثال ده ونحلله تحليل تفصيلي عشان نبقى بنشتغل بشكل عملي. تعالوا ناخد مميزات الأيفون كده يا جماعة. وإحنا هنجرّب مع بعض. على فكرة أنا مش معايا أيفون، فإحنا بنجرّب مع بعض في الcourse يعني. لكن خلّينا نقول إيه مميزات الأيفون يا جماعة؟ والله مميزات الأيفون ممكن تكون إن هو موبايل بجودة عالية جدًا. الcover بتاعه بجودة عالية مثلًا، الخامات اللي متصنّع بيها بجودة عالية وهكذا. ممكن المنتج ده كأيفون شكله حلو. المنتج ده شكله حلو وشكل المنتج دي ميزة. يبقى الأيفون ده بالنسبة لي هو شكله حلو. جهاز فخم كده وشيك وشكل التفاحة اللوجو ده حلو، وال3 كاميرات تقسيمتهم حلوة، فدي كلها مميزات. ممكن يبقى إيه كمان؟ ممكن يبقى الملمس. أنا باحس إن الأيفون ملمسه شيك كده، ناعم كده، تحس إنه بيطبطب عليك كده مش مجرد موبايل. ده على فكرة كلام آراء أصحابي اللي سألتهم قبل ما أحضّر الكورس، هم قالوا لي كده نصًا، فده مش كلامي أنا فعلًا مش معايا أيفون بس هم قالوا لي كده. ممكن كمان يبقى بلد المنشأ، دي برضه نقطة مهمة جدًا. لكن مش من مميزات الأيفون بصراحة هو السعر، لإن إحنا عارفين إن الأيفون جهاز غالي جدًا، فدي مش حاجة مميزة بالنسبة للأيفون. فدي كلها مميزات. طب إيه الامتيازات؟ الامتيازات أهم امتياز بيديه لك أيفون هو إيه؟ بالضبط كده، هو القيمة الاجتماعية. افتكر الكلام اللي إحنا قُلناه من شوية، لو إحنا قاعدين 6 مع بعض هنلاقي واحد فينا معاه أيفون،
لو احنا قاعدين 5 هنلاقي واحد فينا معاه ايفون. فدايما اللي معاه ايفون ده هتلاقيه حاطه على الترابيزه، هتلاقيه بيبين التفاح، هتلاقيه بيقول كتير ان هو معاه ايفون، هتلاقينا احنا لما بنيجي نتصور بنطلب ان هو يصورنا ليه؟ عشان هو معاه ايفون. فاذا الايفون بيديك ايمج وبيديك فاليو على المستوى الاجتماعي، فده امتياز بيقدمه لك الايفون. دي مش ميزه، ده امتياز. يبقى لو قلنا ان شكل المنتج، شكل الايفون حلو، فدي ميزه، لكن انه بيديك قيمه اجتماعيه وسط الناس فده امتياز. يبقى هي دي كلها الفكره، دي الميزه وده الامتياز. طيب نطلع يونيك سيلينج بوينت بقى من الكلام ده. والله ممكن يبقى في نقاط مشتركه مع المنافسين، زي ايه؟ زي مثلا الجوده. النهارده الايفون ده مصنوع من جوده عاليه جدا. في موبايلات كتيره جدا ممكن تكون مصنوعه برضه بجوده عاليه جدا. والله الايفون النهارده مثلا السعر بتاعه في المتناول، لو افترضنا ان هو بالنسبه لناس كتير وبالاخص في دول الخليج في المتناول، فبرضه في موبايلات كتير في نفس الفئه السعريه دي من شركات تانية مختلفه. يبقى بالنسبه لي دي نقطه مشتركه. طيب لو عايز اطلع نقطه غير مشتركه بس يونيك سيلينج بوينت برضه، ممكن اقول لك سياسه ما بعد البيع. من فتره كان ظهر حد في امريكا، حصلت جريمه في امريكا. الجريمه دي على اساسها الاف بي اي اغتال او تسبب في مقتل واحد يقال ان هو مجرم. وبعدها المحكمه طلبت بمساعده الاف بي اي من شركه ابل ان هي تفتح موبايل الشخص اللي اتقتل ده، لان هو عليه داتا مهمه جدا. رد شركه ابل القاطع كان بيقول ايه؟ كان بيقول ان احنا من ضمن السياسات بتاعتنا، والراجل ده بيشتري الايفون بتاعنا او بيشتري الجهاز بتاعنا، ان هو الجهاز ده مش بيتفتح لاي حد غير ليه هو، طالما هو اللي اشتراه. فاذا ابل بتحترم سياسه الخصوصيه لدرجه بعيده، لدرجه ان المحكمه لما طلبت منها ان هي تطلع على موبايل مجرم من وجهه نظرهم فهم رفضوا. فدي نقطه مهمه جدا، غالبا ما فيش شركه في العالم ممكن تقدمها لي غيرها. يبقى دي يونيك سيلينج بوينت مهمه جدا، الامان، الخصوصيه. موبايلك ما حدش هيقدر يفتحه، موبايلك ما حدش هيقدر يجي جنبه، حتى لو انت لا قدر الله مت ما حدش يقدر يفتح موبايلك، حتى لو المحكمه هي اللي طلبت مني ده ما حدش يقدر يفتح موبايلك. يبقى هي دي الفكره. دي يونيك سيلينج بوينت بالنسبه للايفون مش موجوده غالبا في اي شركه ثانيه في العالم. وده اللي انا بسميه بقى ايه، ده ممكن اعتبره من ضمن سياسه ما بعد البيع. فدي نقطه مهمه جدا. يبقى ده بالنسبه لي تحليل تفصيلي وشامل كده عن المميزات والامتيازات اليو اس بي او يونيك سيلينج بوينت. وكده انا قدرت يكون عندي صوره كامله وتحليل كامل للمنتج بتاعي، وكده المنتج بتاعي جاهز ان هو ينزل السوق. طب هل ينفع انزله السوق من غير ما ادرس السوق نفسه؟ طب انا عشان ادرس السوق اعمل ايه؟ عشان ادرس السوق عندي برضو 3 عناصر مهمين جدا، درستهم بشكل كويس جدا، اقدر ان انا احلل السوق بتاعي تحليل تفصيلي، على اساسه اقدر انزل المنتج بتاعي في السوق. طيب ايه هم العناصر دي؟ العناصر دول هم الثلاثه اللي قدامي دول. اول حاجه هي الجيوغرافيك، الجغرافيا بتاعت السوق. تاني حاجه التايب، نوع السوق. واخر حاجه هي الايكونوميك، وهو اقتصاد السوق. يعني ايه الكلام الكبير ده؟ خلينا ناخدهم بالتدريج وناخدهم واحده واحده. اول حاجه هي الجيوغرافيك او الجغرافيا بتاعت السوق. انا لازم ابقى فاهم كويس جدا الجغرافيا بتاعت السوق بتاعتي وبادق التفاصيل. يعني ايه الكلام ده كله؟ يعني انا لازم اعرف البلد اللي انا بتارجت فيها. انا مثلا النهارده ينفع ان انا اروح ابيع مثلا، خلينا نقول انا عندي براند ملابس تزحلق على الجليد مثلا يعني، وادوات بقى تزحلق على الجليد والحاجات دي. هل ينفع اعمل الكلام ده في السعوديه؟ هل ينفع اروح افتح البراند ده في السعوديه؟ هل ينفع ابيع منتجاتي في السعوديه؟ لا طبعا. ليه؟ لان السعوديه من احر دول العالم، وحر طول السنه، واغلب مناطقها صحراء. الناس دي هتروح تشتري بدل تزلج على الجليد ليه وادوات تزلج على الجليد ليه؟ ده ممكن يحصل امتى؟ ده ممكن يحصل لو انا مش دارس السوق بتاعي كويس، مش عارف جغرافيا السوق، فبالتالي اقع في الفخ ده. وخد بالك ان احنا لما بنيجي نعمل تحليل للسوق، احنا بنحدد جغرافيا السوق بادق التفاصيل. يعني ايه؟ يعني انا بختار البلد، المحافظه، المقاطعه، بص لحد المنطقه اللي انا فيها. يعني مثلا لو انا شغال على براند جوه السعوديه، فانا مش بقول البراند ده في السعوديه او البراند ده في الدمام مثلا، لا ده انا بقول ان جغرافيا السوق بتاعتي بتقول ان البراند ده في السعوديه، تحديدا في المنطقه الشرقيه، تحديدا في الدمام، تحديدا في حي العلا، في حي الباديه، في حي القدسيه، في ايا كان بقى. فلازم ابقى ملم بطريقه يعني انت مش متوقعها، عشان ابقى دقيق جدا في الاستهداف بتاعي. ليه؟ لان مثلا لو احنا قلنا ممكن الاستهداف يبقى من بلد لبلد. من بلد لبلد ازاي؟ زي ما قلنا انا عندي براند ملابس وتزحلق على الجليد، هروح ابيع في السعوديه ازاي؟ طب ده على مستوى البلد. طب على مستوى المحافظه، على مستوى المحافظه ممكن انا ابقى براند برضه بيبيع ايه؟ بيبيع حاجات ليها علاقه بالمصايف والشط والعوامات وبدل الغطس والكلام ده،
واروح ابيعه مثلا في بلد زي حفر الباطن في السعوديه. هي حفر الباطن دي فيها بحر؟ لا، يبقى انا جاي ابيعه هنا بعمل بيه ايه؟ اصل الناس ممكن تبقى تروح تصيف، لما يروحوا يصيفوا هيشتروا من هناك مثلا. يبقى بالتالي انا كده المنتج بتاعي ينفع يتباع في السعوديه، بس ما ينفعش يتباع في حفر الباطن، ينفع يتباع في الدمام في الخفجي وهكذا، لكن حفر الباطن ما ينفعش يتباع فيها. ليه؟ لان المنتج ده اصلا مش مناسب للمحافظه دي. يبقى بالتالي انا لازم ابقى دقيق جدا على المستوى ده، وهكذا لازم ابقى دقيق جدا لما باجي اعمل تحليل لجغرافيا السوق بتاعي، بحدد البلد، المحافظه، المقاطعه، لحد المنطقه اللي البراند بتاعي موجود فيها. ليه؟ عشان ابقى عارف حيثيات السوق، عشان ابقى عارف احتياجات الناس في السوق، عشان ابقى عارف الناس بتفكر ازاي في السوق، عشان ابقى عارف المعالم اللي جنب السوق. كل الحاجات دي تساعدني في ان انا احلل السوق بتاعي تحليل كويس، اقدر اوجه المنتج بتاعي توجيه كويس. طيب بعد كده لازم اعرف ايه نوع السوق بتاعي اللي انا شغال عليه. نوع السوق يعني ايه؟ هل السوق ده تجاري؟ سوق تجاري يعني ايه؟ يعني في بيع وشراء من الاخر. لو انا مثلا بتارجت تجاره الكترونيه فده سوق تجاري. طب هل السوق ده مثلا سوق صناعي؟ صناعي يعني ايه؟ يعني في مثلا مصانع او ال العمال مثلا بتوع التطريز او الحاجات دي، ما ده اسمه كل ده سوق صناعي، يعني بيتم تصنيع في حاجات. او حتى الصناعات اليدويه، الغزل والنسيج، الفخار، كل الحاجات دي ما ده اسمه سوق صناعي. طب هل هو مثلًا سوق ترفيهي؟ سوق ترفيهي يعني إيه؟ يعني في مول مثلًا، سينمات، محلات حلويات، ملاهي، كل ده اسمه سوق ترفيهي. طب هل هو سوق استهلاكي؟ سوق استهلاكي يعني إيه؟ يعني مواد مستهلكة بنحرقها كل يوم، أكل بقى، شرب، الملابس سوق استهلاكي، كل الكلام ده. والّا هل هو سوق خدمي؟ سوق خدمي يعني إيه؟ يعني بيقدم لي خدمات أقدر أستفيد بيها في من خلال المنتج بتاعي أو الخدمة بتاعتي. فدي أنواع الأسواق اللي عندي. لازم أحدد نوع السوق بتاعي عشان أعرف أنا مكاني فين، ونوع السوق بتاعي بيتحدد بعد ما باحدد جغرافيا السوق. لأن أنا عرفت أنا الجغرافيا بتاعتي مكاني فين بالضبط، عرفت أنا مكاني فين، أعرف بقى نوع السوق بتاعي، هل هو تجاري، هل هو صناعي، هل هو ترفيهي، هل هو استهلاكي، هل هو خدمي. وتحديد نوع السوق بيفرق معايا جدًا في إني أحدد الفئة المستهدفة من خلال نوع السوق ده. بعد ما باحدد نوع السوق لازم أحدد الeconomic، لازم أحدد اقتصاد السوق. اقتصاد السوق ده يعني إيه؟ يعني من الآخر كده أنا هابيع الكلام ده لمين؟ المنتج بتاعي والservice بتاعتي هابيعها لمين؟ هل هي لclass A والّا class B والّا class B+ والّا class C والّا إيه، والّا إيه، والّا إيه؟ وتقسيمة العملا بتاعتي دي يا جماعة ما فيهاش أي حاجة عيب عامةً، عشان في ناس كتير تقول لك لأ أصل دي عنصرية. دي ما في الmarketing ما فيش حاجة اسمها عنصرية. أنا باقسّم العملا بتاعتي ليه؟ عشان ما ينفعش إن أنا المنتج بتاعي يبقى تكلفة تصنيعه مثلًا وبيعه بتكلفني say مثلًا 1000 ريال، وأروح أستهدف بيه ناس مرتباتها 200 ريال مثلًا. طبعًا ما فيش مرتبات 200 ريال، بس أنا باقول بادّي على سبيل المثال. يبقى ما ينفعش، يبقى أنا كده استهدافي غلط، يبقى أنا كده باصرف حملات إعلانية على الفاضي، باصرف promotion على الفاضي، تأسيس موقع وهوية رقمية على الفاضي، كل ده على الفاضي. ليه؟ لإن أصلًا باتارجت ناس غلط. أنا المنتج بتاعي تكلفة بيعه 1000 ريال، وراح أتارجت ناس مرتباتها 200 والّا حتى 500 ريال، يبقى مش هيشتري مني. وعلى النقيض تمامًا ممكن يبقى المرتب بتاعي أو ممكن يبقى المنتج بتاعي سعره رخيص نوعًا ما، فبالتالي هو هاتارجت بيه class A، فclass A يبقى عنده أنواع معيّنة بيشتغل بيها أو أنواع معيّنة بيشتريها، فبالتالي مش هيبُص لي. يبقى أنا لازم أحدد الاقتصاد بتاع السوق بتاعي، وأبقى عارف هو بيستهدف class A والّا B والّا C، عشان على أساسه تقييمي وتسعيري للمنتج يفرق معايا في استهداف الناس دي. على أساسه تقييمي وتسعيري للمنتج يفرق في استهداف الناس دي. فبالتالي لازم أبقى عارف أنا باتارجت إيه. لإن إحنا مثلًا زي ما قُلنا جهاز الأيفون مثلًا إحنا كنا عنده من شوية ده، لو أنا مثلًا شركة، أنا افترضنا إن المنتج الأيفون ده منتج أنا أقدر أصنّعه وأعمل بيه شركة يعني. فالأيفون غالبًا مش هينفع أتارجت بيه class C، ممكن أتارجت بيه class B، لكن قطعًا هاتارجت بيه class A. يبقى أنا بالنسبة لي الأيفون ده class C مستحيل، أو مش مستحيل، على الأرجح مش هيشتروه، مش دي الناس اللي هتشتروه، قليل أوي، أقل من 5% اللي ممكن يشتري الأيفون من class C. لكن class B في احتمالية كبيرة توصل ل50. الأيفون بالنسبة لي موجه للفئة A أو class A، فبالتالي لمّا آجي أتارجت يبقى رقم 1 بالنسبة لي هو class A، وألعب نوعًا ما على class B لو باقدّم لهم بقى عروض زي التقسيط مثلًا، أو إن أنا هاقدّم له الأيفون بهدايا وهكذا. لكن class C بالنسبة لي هيكون مستبعد تمامًا. ده بيفرق معايا في إيه؟ يفرق معايا إن أنا أحدد من البداية أنا إيه السوق بتاعي والeconomic بتاعه، علشان على أساسه أقدر أتارجت الفئة بتاعتي. طيب تمام، درست المنتج بتاعي وعرفت السوق بتاعي اللي أنا هانزّله فيه وجاهز أنزّله السوق. نزلت السوق لقيت إيه؟ لقيت منافسين، والمنافسين لازم أدرسهم دراسة قوية جدًا، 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 لإنها تفرق معايا أوي في أنا هامشي إزاي وهاتحرّك إزاي. يعني إيه الكلام ده كلّه؟ يعني أنا أول ما بانزل السوق باكتشف منافسين، باكتشف منافس، 2، 3، 100.
ايا كان نوع المنافسين اللي اكتشفته، واللي احنا في الغالب في البدايه بنبدا ان احنا نحدد من 5 ل8 منافسين مثلا ماكسيموم في البدايه، من فئات متنوعه علشان اقدر اعرف انا هشتغل ازاي وهم ماشيين ازاي. طب حددت المنافسين دول، بابدأ أعمل إيه؟ بابدأ أشتغل على 4 عناصر مهمين جدًا، أول حاجة هو الtype أو نوع المنافس، الحاجة التانية هي الproducts المنتجات بتاعتهم، الحاجة التالتة هي الlocation الموقع بتاعهم، وأخيرًا الSWOT analysis. يعني أنا باشتغل لهم على الحاجات اللي أنا اشتغلت فيها لنفسي قبل كده، وفي الآخر باعمل تحليل SWOT علشان أقدر إن أنا أقدر أحدد نقاط قوتهم وضعفهم وأبدأ إن أنا أنافسهم. يعني إيه الكلام ده كله؟ يعني أنا بالنسبة لي أول حاجة أول ما أحط المنافس بتاعي لازم أقف أشوف نوع المنافس ده، المنافس ده منافس مباشر والّا غير مباشر والّا منافس متوقع؟ طب إيه الكلام الكبير ده؟ نفهم واحدة واحدة. أول حاجة بالنسبة لي المنافس المباشر، ده باين من اسمه أوي، منافس مباشر يعني إيه؟ يعني بيقدم لي نفس المنتج ونفس الخدمة، يعني إيه؟ يعني بيبسي وكوكا كولا، يعني ماكدونالدز وبرجر كينج، يعني شيبسي وليز، كل دول منافسين مباشرين، ليه؟ لأن هم بيقدموا هم الاتنين نفس المنتج بالملي. اوبر وكريم هم كده دول منافسين مباشرين، ايه تاني؟ اي حاجه في اهلي وزمالك دول منافسين مباشرين. فالمنافس المباشر هو المنافس اللي بيقدم نفس المنتج ونفس الخدمه بتاعتي، وده اسهل منافس انا ممكن القطه في السوق، وده اسهل منافس انا ممكن احلله. ليه؟ لان هو بيبقى شبهي قوي، حتى لو احنا اختلفنا البيزنس موديل بتاعنا شبه بعض قوي، فبالتالي تحليله ما يبقاش صعب، بالتالي تحليله ما يبقاش صعب. يبقى بالنسبه لي انا الكومبيتيتور بتاعي لازم اعرف النوع بتاعه، يبقى ده كده المنافس المباشر. طب الغير مباشر يعني ايه؟ الغير مباشر ده يعني بيقدم بعض خدماتي او خدمات اخرى قريبه لخدماتي، وهي دي الحاجه الاساسيه بالنسبه لي. يعني ايه مثلا؟ يعني خلينا نقول مثلا بيبسي وبيتي، بيبسي وبيتي، شركه بيبسي وشركه بيتي. شركه بيبسي بتعمل ايه؟ بتعمل حاجه ساقعه اللي هي مياه غازيه، يعني بتعمل حاجه ساقعه. بيبسي كوكاكولا ايا كان، الناس دي كلها بتعمل ايه؟ بتعمل حاجه ساقعه. طب بيتي بتعمل عصاير. هل الاتنين دول منافسين مباشرين؟ لا مش منافسين مباشرين. بيبسي المنافس المباشر بتاعه هو كوكاكولا. طب وبيتي المنافس المباشر بتاعه هو المراعي، هو جهينة مثلا. لكن بيبسي وبيتي ذات نفسهم هم منافسين غير مباشرين. طب غير مباشرين ليه؟ لان هم بيقدموا منتجات قريبه لبعض، ممكن تكون بتارجت بعض الناس مشتركين ما بينهم، لكن هم مش مباشرين. يعني ايه؟ يعني بيبسي بتقدم حاجه ساقعه، بيتي بتقدم عصاير. الشخص اللي بيشرب حاجه ساقعه ممكن يبقى هو نفس الشخص اللي بيشرب عصاير. فاذا هو منافس غير مباشر بالنسبه لي، لكن احنا ممكن نبقى مشتركين في بعض الكاستمرز اللي ممكن يكونوا بيتارجتوا الاثنين. يبقى بيبسي بالنسبه لكوكاكولا هي منافس مباشر، بيبسي بالنسبه لجهينه، بالنسبه لبيتي، بالنسبه للمراعي هي منافس غير مباشر. يبقى المنافس الغير مباشر هو بيقدم بعض خدماتي، او ممكن يكون بيقدم خدمات قريبه لخدماتي، او خدمات تانية وبتكون هي الحاجه الاساسيه بالنسبه له. طيب بعد كده عندي ايه؟ بعد كده عندي المنافس المتوقع. المنافس المتوقع يعني ايه؟ يعني ده شخص ملوش علاقه بيا، لا هو مباشر ولا غير مباشر، بس متوقع في المستقبل يبقى منافس مباشر ليا. طب هتقول لي الكلام ده يعني ايه؟ يعني ارجع مثلا معايا كده من 3 سنين مثلا، لو قلت لك ان ستاربكس وماكدونالدز منافسين تقول لي ايه؟ تقول لي لا طبعا، ايه علاقه ستاربكس وماكدونالدز؟ ده براند بيقدم قهوه وده براند بيقدم اكل، ايه علاقه الاثنين ببعض؟ لكن النهارده ستاربكس وماكدونالدز بقوا منافسين. ازاي؟ عشان ستاربكس بقى، عشان سوري ماكدونالدز بقى عنده ماك كافيه، ماك كافيه ده بيعمل قهوه. يبقى بشكل مباشر دلوقتي بقوا منافسين، لكن من 3 سنين ما كانوش منافسين، ده واحد بيقدم اكل وده واحد بيقدم مشروبات، ايه علاقه الاثنين ببعض؟ بس في الوقت ده من 3 سنين ستاربكس كان، او سوري ماكدونالدز بالنسبه لستاربكس كان منافس متوقع. ليه؟ لان ماكدونالدز كمان 3 سنين هيبقى عنده قهوه، وانا اصلا براند بقدم قهوه. يبقى بالتالي ستاربكس او ماكدونالدز بالنسبه لستاربكس من فتره قريبه، وانا بديكم السؤال ده عشان اكيد كلكم عارفينه، من فتره قريبه ماكدونالدز كان بالنسبه لستاربكس هو منافس متوقع، مش منافس مباشر ولا غير مباشر، هو منافس متوقع. ليه؟ لانه بقى بيقدم نفس الخدمه اللي بيقدمها او بعض من الخدمه اللي بيقدمها، وهي ايه؟ هو دلوقتي بقى بيعمل قهوه. يبقى تاني كده بشكل سريع، انا عندي المنافس بتاعي لما باجي احلل او اجي اختار منافسيني بيبقى عندي 3 انواع من المنافسين. المنافس المباشر هو المنافس اللي بيقدم نفس الخدمه او المنتج بالظبط، وفي الحاله دي احنا قلنا ممكن يكون مثلا ماكدونالدز وبرجر كينج، ممكن يكون اوبر وكريم، ممكن يكون بيبسي وكوكاكولا وهكذا. ممكن يكون منافس غير مباشر. غير مباشر يعني ايه؟ يعني بيقدم بعض خدماتي او خدمات تانية، زي مثلا بيبسي وجهينة او بيبسي وبيتي او بيبسي والمراعي،
وهكذا، ده بيقدم حاجه ساقعه، ده بيقدم عصير، بس ستيل الاثنين بيقدموا مشروبات، حتى لو اختلفت نوع المشروبات بس هم ستيل مشروبات. يبقى ده منافس غير مباشر. منافس متوقع زي اللي حصل مع ماك وستاربكس، ده منافس ما بيقدمش نفس خدمتي لكن متوقع في المستقبل يقدم الخدمه بتاعتي او جزء من الخدمه بتاعتي، فبالتالي ده بسميه منافس متوقع. طيب بعد كده، بعد ما خلاص حددت المنافسين بتوعي وحددت نوع المنافسين بتوعي، ابدا ان انا احدد المنتجات بتاعت المنافسين بتوعي. يعني ايه؟ يعني ابدا احدد المنتجات او الخدمات اللي بيقدمها المنافسين دول. انا هنا اخترت المنافسين، حددت الفئات بتاعتهم. في الخطوه الثانيه ابدا احدد المنتجات والخدمات اللي انا او المنافسين بتوعي بيقدموها. طب بعد ما حددتهم ابدا اشتغل عليهم زي ما اشتغلت على منتجي انا اصلا في البدايه. انا عندي منتج عملت له ايه؟ طلعت المميزات والامتيازات واليونيك سيلينج بوينت. ابدا بعد كده اخد منتجات المنافسين اللي انا حددتهم سواء مباشرين غير مباشرين متوقعين، وابدا ان انا احللهم ازاي؟ اطلع برضه المميزات بتاعتهم. المميزات اللي هي زي ايه؟ زي ما قلنا ممكن تبقى قلنا الجوده، الخامه، الملمس، الشكل، وهكذا. ابدا اطلع الامتيازات بتاعتهم. الامتيازات زي ايه؟ زي القيمه الاجتماعيه. ابدا على الاساس ده كله اطلع اليونيك سيلينج بوينت بتاعتهم او الميزه التنافسيه اللي عندهم عشان اقدر اعرف الناس دي شغاله ازاي وايه اللي بيقدموه للعميل. وبعد ما احدد المميزات والامتيازات والميزه التنافسيه ابدا احلل جزء مهم قوي يا جماعه ناس كتير بتنساه، وهو الاسعار والعروض. والاسعار تختلف كليا عن العروض يا جماعه، لان السعر ده السعر الطبيعي اللي انا ببيع بيه طول السنه، لكن العرض بقدمه بقى في ايه؟ في مناسبه، عيد وطني، يوم التاسيس، شم النسيم، رمضان جانا، ايا كان بقى المناسبه اللي عندي. وخد بالك من نقطه مهمه جدا، لازم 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 العروض بتاعتك تبقى فتره معينه. ما ينفعش تمشي لي طول السنه كلها على العروض، لان اللي بيعتمد على العروض بس مش بيبيع. ليه؟ إن الناس بتفهم واحده واحده ان هو انت عامل كل يوم عرض تقريبا، فبالتالي انت كده مش بتعمل عرض، انك مستحيل تبقى كل يوم بتخسر، فبالتالي ده السعر بتاعك اصلا، وانت بتخدعني ان هو عرض، فبالتالي انا بفقد ثقتي فيك ك مقدم خدمه او منتج، وانا كعميل بسيبك وبمشي. يبقى مهم جدا يا جماعه العرض يبقى جزء من السعر، مش العرض يبقى السعر، لان العميل مش غبي، والعميل ما بقاش يضحك عليه. لو زمان كنت تعرف تضحك عليه، دلوقتي العميل ما بقاش يضحك عليه، لانه سهل جدا وباسهل من السهوله يقدر يوصل للمنافسين بتوعك زي ما انت تعرف توصل لهم، ويشوف السعر عندهم ويقارن بينهم ويعرف ان ده السعر الطبيعي، انت مش بتعمل عرض ولا حاجه، انت بتخدعه. ولو العميل فقد ثقته فيك طبعا كنت هتعرف ترجعه تاني مهما قدمت له تنازلات ومهما قدمت له من فيتشرز يعني. يبقى اخد بالي جدا وانا بحلل منتجات المنافسين، اخد بالي من الاسعار بتاعتهم. يا ترى في المتناول زي ما انا بعملها؟ يا ترى اغلى مني؟ يا ترى اسعار تنافسيه؟ واخد بالي من العروض بتاعتهم، عروضهم شغاله امتى؟ ايه الوقت اللي بيفتحوا فيه العروض؟ طب العروض لما بيفتحوها بتبقى ايه؟ 50% ولا 20%؟ ولا بيعمل عرض انه ياخد منتج تاني بسعر اقل؟ ولا بيعمل عرض انه بيدي هدايا؟ ولا الكلام ده كله بيفرق معايا. لازم افهم المنافسين بتوعي بيعملوا ايه بالظبط. وفي نقطه كمان مهمه قوي يا جماعه، ناس كتيره جدا للاسف بتغفل عنها، بعيدا عن تحديد الخدمات والمميزات والامتيازات واليونيك سيلينج بوينت والعروض والاسعار، وهي القدرة الإنتاجية. القدرة الإنتاجية يعني إيه يا جماعة؟ يعني المنافس بتاعي ده يقدر يستحمل كام عميل بالبلدي كده. المنافس بتاعي يقدر يستحمل كام عميل، او ده لو بيقدم خدمه، او المنافس بتاعي يقدر ينتج لي كام حاجه. يعني انا مثلا بقدم سلعه استهلاكيه، المنافس بتاعي يقدر يطلع لي في الشهر مثلا 50 سلعه من دول. لو انا اقدر اطلع 100 يبقى انا ده هيفيدني ولا لا؟ هيفيدني طبعا، ان انا هقدر اواكب السوق اكتر، وان هقدر اطلع خدمات اكتر، وان هقدر اكون متواجد بشكل اكبر بكتير. فبالتالي ده هيحصل ازاي؟ ده هيحصل لما احلل المنافس بتاعي، اعرف كام عميل عنده، اعرف بيستحمل كام عميل، قدرته قد ايه، اعرف قدرته الانتاجيه. بالتالي ده يساعدني ان انا ابدا اشوف انا فين وهعرف انافس الناس دي ازاي. بعد كده ببدا ان انا احدد اللوكيشن بالنسبه للمنافسين دول او الكومبيتيتورز. واللوكيشن بالظبط بحدد زي ما انا بحدد بالنسبه لي. يعني ايه؟ يعني بحدد البلد، بحدد المحافظه، بحدد المقاطعه، بحدد المنطقه، وهكذا. يعني البلد بالنسبه لي ممكن تكون مصر مثلا. بالنسبة لي المحافظة هتكون محافظة القاهرة. المقاطعة بالنسبة لي هتكون مثلًا مدينة نصر. المنطقة بالنسبة لي هيكون مثلًا شارع سعد الدين حسين مثلًا. يبقى أنا بالنسبة لي كل الكلام ده تحديده هيفيدني عشان أعرف المنافس ده مكانه فين. فبالتالي لمّا أعرف مكانه فين، موقعه الجغرافي يفرق معايا. الراجل ده جنبه إيه مثلًا؟ هل جنبه مثلًا المكان ده مثلًا جنبه ماك وستاربكس وكنتاكي والكلام ده، يبقى هو غالبًا في مكان بيستهدف كلاس A، يبقى المنافس ده غالبًا بيستهدف كلاس A، والّا هو في مكان شعبي شوية فبالتالي مش بيستهدف كلاس A بيستهدف B أو C وهكذا. فاللوكيشن بيفرق معايا جدًا يا جماعة. طيب بعد ما جمعت بقى الداتا دي كلها ما بين
المنافس وتحديده وتحديد نوعه والمنتجات بتاعته ودراستها وتحليلها والسوق بتاعه ومكانه وتحليله، ابدا اعمل حاجه اسمها سوات اناليسيس او تحليل السوات. تحليل السوات ده يعني ايه؟ الاس هي نقاط القوه، الدبليو هي نقاط الضعف، الاو او الاوبورتيونيتيز هي نقاط الفرص، والتي هي نقاط التهديد. يعني ايه الكلام ده كله؟ يعني انا بجمع النقط دي كلها والتحليل ده كله وابدا اعمل اسوات اناليسيس للمنافس بتاعي. عشان ايه؟ عشان اشوف نقاط القوه بتاعته ابدا اشتغل عليها عندي، واشوف نقاط الضعف بتاعته ابدا استغلها انا، واشوف نقاط الفرص اللي عنده وابدا ان انا ااهل نفسي ان انا لما تيجي ابقى مستعد لها، وابدا اشوف نقاط التهديد اللي عنده واحاول اتجنبها. يعني ايه الكلام ده كله؟ يعني خلينا نقول ان انا عندي منافس مباشر بالنسبه لي، جيت اعمل له سوات اناليسيس، لقيت نقاط القوه عنده ايه؟ نقاط القوه ان هو بيقدم كونتنت كويس قوي على السوشيال ميديا. يبقى بالتالي انا لما هاجي اشتغل على نفسي اقول ان انا لازم اعمل كونتنت افضل من الكونتنت اللي هو بيقدمه. والله هو مثلا الكونتنت بتاعه بكواليتي مثلا معينه، خلينا نتكلم بالارقام، كواليتي مثلا 480، يبقى انا لازم الكواليتي بتاعتي تبقى 720 مثلا. يعني المنافس بتاعي ده والله نقاط القوه بتاعته انه بيعمل عروض باستمرار في كل المناسبات او في بعض المناسبات. لو هو بيعمل عروض في بعض المناسبات يبقى انا نقاط القوه بتاعتي انا بعمل عروض في مناسبات اكتر منه. لو في مناسبات مش بستغلها انا بستغلها. نقاط القوه بتاعته مثلا ان العميل ده عنده فيدباك كتير من عملاء، فدي حاجه بتساعده انه يقنع عملاء اكتر، فبالتالي انا لازم استغل النقطه دي واشتغل عليها. ازاي؟ لما يجي لي عميل ما اسيبوش الا لما اخد منه فيدباك عشان اقدر احطه للعميل اللي بعده، فهو يديني فيدباك هو كمان احطه للعميل اللي بعده، يبقى انا عندي فيدباكس كتير، فلما يجي عميل جديد يخش يشوف يبص على الريفيوز والفيدباكس يقدر ان هو اقنعه. يبقى دي كده نقطه قوه انا بستغلها علشان اعمل زيها واعلي عليها. طيب ممكن يبقى عنده نقطه ضعف. نقطه ضعف يعني ايه؟ الراجل ده بيتاخر في سرعه التوصيل. يعني ايه؟ يعني هو احنا مثلا اي كوميرس ستورز منافسين، وهو بيوصل في 10 ايام مثلا، وانا عندي القدره ان انا اوصل في 7 ايام، يبقى دي نقطه ضعف عنده وانا كده اقدر استغلها. هنوه في اعلاناتي وفي البروموشنز بتاعتي وفي الحملات الاعلانيه بتاعتي ان ايه يا جماعه احنا بنوصل في 7 ايام بس، يا جماعه احنا التوصيل عندنا مدته 7 ايام. بالتالي الكلاينت او الكاستمر لما يعرف ان ده بيوصل في 10 ايام وده بيوصل في 7 ايام يقول لك لا الراجل ده عنده ميزه تنافسيه اكتر، فانا هستغلها وهطلب منه هو طالما هما الاثنين بيقدموا نفس المنتج او نفس الكواليتي. بل بالعكس كمان ممكن يبقى سعرك اغلى، الكواليتي بتاعتك مش افضل حاجه، والعميل يبقى عارف ويجي لك انت. ليه؟ عشان انت عندك ميزه تنافسيه انك هتجيب له الحاجه بدري عن الشخص ده. يبقى دي مهمه جدا، لما بفهم نقاط الضعف بتاعه المنافس بتاعي اقدر ان انا اشتغل عليها واحسنها. طيب في بعد كده نقاط الفرص. نقاط الفرص يعني ايه؟ وخليني اقول لكم حاجه نسيت اقولها معلش بعتذر. نقاط القوه ونقاط الضعف هي حاجه بتسبب فيها العميل او انا حتى لو عامل السوات ده لنفسي انا بتسبب فيها بشكل مباشر. يعني دي حاجات انا اللي بتسبب فيها، لان الكواليتي بتاع المنتج او سوري الكواليتي بتاع الكونتنت لو مش احسن حاجه فانا بايدي احسنه، فدي حاجه بتاعتي. لو شركات الشحن عندي مثلا بتوصل في 10 ايام فدي مش احسن حاجه فانا اقدر احسنه، اشوف شركات شحن اسرع منها. لكن نقاط الفرص والتهديد دي حاجه بتبقى بره عني، دي حاجه الظروف المحيطه بيا هي اللي بتاثر عليا فيها، فبالتالي انا ماليش دخل فيه. يبقى نقاط القوه والضعف بتحصل بسببي، نقاط الفرص والتهديد ما بتحصلش بسببي، دي حاجه كلها بره عني. طب نشوف اول حاجه مثلا وانا بعمل للمنافس الاوبورتيونيتيز او نقاط الفرص. نقاط الفرص دي ايه؟ والله المنافس بتاعي مثلا ده شركه تكييفات، خلينا نقول عشان لسه كنت بتكلم على التكييفات، ده شركه تكييفات واحنا الصيف دخل علينا. هل الصيف دخل علينا دي حاجه بتاعتي انا؟ لا دي حاجه مش بتاعتي، دي حاجه المحيطه بيا وبتحصل لي، بس دي نقطه الفرص لازم استغلها. الصيف دخل علينا يعني ايه؟ يعني الجو هيبقى حر، يبقى لازم الفتره الجايه اكتر قوي من اعلانات الاويرنس واعلانات السيلز بتاعت ان انا ببيع تكييفات. ليه؟ لان الفتره الجايه اصلا ده وقت التكييفات، فدي حاجه بره عني، دي حاجه خارجه عن ارادتي. ان الصيف جاي دي حاجه فعلا خارجه عن ارادتي مش بتاعتي. هل دي حاجه انا اشتغلت عليها؟ هل دي حاجه انا اقدر اتحكم فيها ان انا اجيب الشتاء بكره او الصيف بكره؟ لا، يبقى دي نقطه فرص انا لازم استغلها، فدي نقطه مهمه جدا. لكن نقطه القوه بقى دي حاجه بتاعتي انا. نقطه القوه عندي ان انا بقدم محتوى كويس، نقطه القوه عندي ان انا بوصل بسرعه، نقطه القوه عندي ان انا عندي خدمات من بعد البيع. دي كلها نقاط قوه انا اتحكم فيها. لكن نقاط الفرص هي حاجات بره عني تماما، زي ما قلنا مثلا الصيف على الابواب، فدي نقطه قوه سوري دي نقطه فرص لازم استغلها. طيب على النقيض تماما نقاط التهديد. نقاط التهديد يعني ايه؟ يعني دلوقتي مثلا انا السعر مثلا الدولار عندنا مترنح جدا، عمال يطلع وينزل يطلع وينزل، فبالتالي الاعلانات كل يوم بتزيد بتقل، فبالتالي مش عارف اتكلم مع العميل في سعر معين، فدي حاجه بره عن ارادتي، دي حاجه خارجه عن ارادتي، دي حاجه بره عني اصلا. ليه؟ لان انا مش بتحكم في سعر السوق، فبالتالي السعر اللي مش ثابت للدولار ده ممكن ياثر عليا. دي بالنسبه لي نقطه تهديد لازم اخد بالي منها.
فدي نقطة التهديد. طب هل دي نقطة ضعف؟ لا، هي مش نقطة ضعف. ليه؟ لأن دي حاجة ما تخصنيش أصلًا، بس دي نقطة تهديد. الحرب بتاعة روسيا وأوكرانيا مثلًا ممكن تأثّر على مشروعي، يبقى بالنسبة لي دي نقطة تهديد. هل أنا السبب في حرب روسيا وأوكرانيا؟ لأ. هل أنا السبب في الكورونا مثلًا؟ أنت مش السبب في الكورونا، بس الكورونا بالنسبة لي كانت نقطة تهديد مش نقطة ضعف. يبقى نفرّق أوي يا جماعة ما بين نقاط الفُرَص ونقاط القوة، نفرّق أوي ما بين نقاط التهديد ونقاط الضعف. لو أنا عملت SWOT analysis محترم للعميل بتاعي، أقدر إن أنا أطلّع نتايج مبهرة بالنسبة لي. ليه؟ لإن هاخد نقاط القوة بتاعته أحاول أعلّي عليها وأعمل زيها، هاخد نقاط الضعف بتاعته أستغلّها وأبيّن إن دي الunique selling point بتاعتي، هاخد نقاط الفُرَص بتاعته وأحاول إن أنا أبقى مستعد لها، لمّا هتيجي أنا خلاص جاهز لها وهالقطها وهاjoin معاها، هاخد نقاط التهديد بتاعته وأحاول أشتغل عليها وأتلاشاها. لو عملت SWOT analysis محترم للعميل أو للclient بتاعي ولنفسي، أقدر أشتغل على نفسي بطريقة أنت لا تتخيلها. في ناس كتير جدًا يا جماعة للأسف في الmarket مش بتهتم بالSWOT analysis، مع إنه حاجة مهمة جدًا وهيفيدك جدًا في شغلك، فاوعى تهمل الSWOT analysis سواء للcompetitor أو ليك أنت شخصيًا. طيب أنا كده عملت SWOT analysis، يبقى أنا كده خلّصت التحليل أو خلّصت دراسة المنافسين بالنسبة لي. بعد ما باخلّص دراسة المنافسين يبقى أنا كده جاهز أخُش على أهم عنصر وهو العُملا، الناس اللي أنا هابيع لهم، الناس اللي أنا بقى لي أصلًا ساعة باشتغل عشان أوصل لهم، وهُم مين؟ وهُم العُملا. آخر عنصر معانا من أساسيات ومبادئ الخطة التسويقية هُم الcustomers أو الclients بتوعي. محتاج أحدد إيه يا جماعة علشان أعرف الclient بتاعي؟ محتاج أعمل segmentation. segmentation يعني إيه؟ يعني أقسّم العُملا بتاعتي لشرايح. يعني إيه برضه الكلام ده؟ ما ينفعش أقول أنا باتارجت رجالة. إيه باتارجت رجالة دي؟ ما ينفعش أقول أنا باتارجت ستات. يعني إيه باتارجت ستات؟ ما ينفعش أقول أنا باتارجت اللي عندهم 25 سَنة. يعني إيه الكلام ده كُلّه؟ لكن ينفع أقول إن أنا أقسّم العُملا بتوعي لشرايح. شرايح يعني إيه؟ أنا النهارده مثلًا باعمل منتج شُنط، شُنط ضهر مثلًا اللي هي اللي بتلبس على الضهر دي، فأنا باعمل المنتج ده. ينفع أقول إن أنا باتارجت كل الناس؟ يعني طب ما هي فعلًا كل الناس ممكن تشتري شُنط، شُنط ضهر، ينفع أقول كده؟ لأ، ما ينفعش أقول كده، بس هو فعليًا كل الناس ممكن تشتري شُنط ضهر، بس أنا لازم أعمل segment أو أعمل segmentation للعُملا بتوعي، فبالتالي أقدر أستهدفهم بشكل أدق. يعني إيه؟ يعني شُنط الضهر دي ممكن يلبسها الطلبة في المدارس أو الجامعات، يبقى أنا ده segment بالنسبة لي هو الطلبة. ممكن يبقى إيه؟ ممكن يبقى الناس اللي بتشتغل مثلًا في الmarketing agencies أو في الsoftware agencies. ليه؟ لإن هم على الأرجح عندهم لابتوب بيروحوا وييجوا بيه، فبالتالي أنا عندي الموظفين اللي بيشتغلوا في الشركات دي، فبالتالي الطلبة ينفع تشتريها، الموظفين ينفع يشتروها، الناس اللي بتسافر كتير مثلًا محتاجين شنط ضهر أكيد، يبقى الناس الtravelers مثلًا. يبقى أنا كده عندي منتج واحد عملت له 3 segment، مع إن أنا ممكن أقول إن كل الناس ممكن تشتري شنط ضهر، ده حقيقي، بس يعني إيه كل الناس؟ هل ينفع أعمل content موجه لكل الناس؟ هل ينفع أعمل إعلان أتارجت فيه كل الناس؟ لا طبعًا. هل ينفع إن أنا أعمل خطط تسويقية تشمل كل الناس؟ مستحيل، لكن ينفع أعمل segment، والsegment ده يساعدني إن أنا أعمل content موجه لكل فئة، يساعدني إن أنا أعمل إعلان بيتارجت كل فئة. يبقى بالتالي أنا المنتج بتاعي عندي شنطة، الشنطة دي ممكن يشتريها الطلبة، ممكن يشتريها الموظفين في شركات البرمجة والتسويق، ممكن يشتريها الناس اللي بتسافر، وقيس على ده كتير. ممكن المنتج بتاعي أو الservice بتاعتي أعمل له 10 segmentation، أعمل له 10 segment عادي ما فيش مشكلة، بس لازم أكون فاهم ودقيق أنا باستهدف مين، ولازم أقسّم العملا بتاعتي لشرايح. تقسيم العملاء بتوعك لشرايح بيساعدك جدًا إنك توصّل لهم الرسالة التسويقية بتاعتك، بيساعدك إنك تعمل لهم محتوى مناسب لكل شريحة، بيساعدك إنك تعمل إعلان موجه لكل شريحة. يبقى أنا لازم أقسّم العُملا بتاعتي لشرايح مختلفة. ونقطة مهمة جدًا يا جماعة لازم ناخد بالنا منها، أنا لازم أفرّق ما بين العميل المشتري والعميل المستهلك. لازم أفرّق ما بين العميل المشتري والعميل المستهلك. يعني إيه؟ خلّينا ندّي مثال عشان نبدأ نفهم. النهارده وأنت صغير لمّا كنت بتروح مع باباك أو مامتك السوبر ماركت، على طول دايمًا تلاقي إن الشوكولاتة ولعب الأطفال والحلويات والحاجات دي كلّها محطوطة في آخر رف تحت، أو وأنت عند الكاشير بتلاقي دايمًا الشوكولاتة، المصاصات، الحاجات دي كلّها محطوطة تحت الكاشير أو قبل المكتب بتاع الكاشير بشوية. ده ليه بقى كل الكلام ده؟ ده لإن الراجل اللي قسّم السوبر ماركت ده كان حد شاطر جدًا في الmarketing، فهو عمل segmentation. عمل segmentation يعني إيه؟ قسّم السوبر ماركت لشرايح ما بين العميل المستهلك والعميل المشتري. يعني إيه الكلام ده كله؟ يعني هو مثلًا عارف إن المصاصة العميل المستهلك ليها هو الطفل الصغير، لكن العميل المشتري هو باباه أو مامته. يبقى كده العميل المستهلك هو باباه أو مامته،
او سوري العميل المستهلك هو الطفل الصغير، العميل المشتري هو باباه ومامته. يبقى انا الطبيعي اعمل ايه؟ الطبيعي ان انا اعمل له مصاصه عليها الوان كتير من بره وعليها اشكال الكرتون اللي هو بيحبها واحطها في نفس مستواه، فبالتالي هو لما يشوفها يشوف الالوان اللي بيحبها، يشوف الكرتون اللي هو بيتفرج عليه، يجري عليها ياخد المصاصه. انا كده خلاص، انا كده وجهت رسالتي للعميل المستهلك اللي هو مين؟ اللي هو الطفل الصغير. وبالتالي ابدا اشتغل على الجزء الثاني هو مين؟ العميل المشتري. لما ياخد المصاصه دي يروح بيها لمامته او يروح بيها لباباه، يبقى كده انا رحت للعميل المشتري اللي هو مين؟ اللي هو باباه او مامته اللي هو هيحاسبه، وهكذا. يبقى انا لازم افرق ما بين العميل المشتري والعميل المستهلك، ولازم ارضي الاثنين. ليه؟ يعني لازم المصاصه دي تكون شكلها حلو ومناسبه وعليها كرتون وعليها لعب وعليها الحاجات اللي هو بيحبها، الطفل ياخدها، ولازم يبقى سعرها كويس. سعرها كويس ليه؟ عشان العميل المشتري بقى يقدر ان هو يدفع فلوس فيه. فبالتالي انا كده رضيت العميل المستهلك، رضيت العميل المشتري، يبقى كده البيعه بتاعتي كسبان. وخد بالك ان في منتجات كتير وخدمات كتير في السوق عاملها المستهلك غير عاملها المشتري. اوعى تتعامل ان المنتج ده عامله المستهلك هو العميل المشتري، لانك كده ممكن تخسر كتير جدا. وده زي ما قلنا، وزي ما قلنا بالظبط تقسيمه اللعب والحلويات في السوبر ماركت. البامبرز مثلا، البامبرز بالنسبه لي عامله المستهلك هو الطفل الصغير اللي عنده سنه سنتين، لكن عامله المشتري هو باباه او مامته، وهكذا. انا احكي لكم موقف حصل معايا بشكل شخصي قدامي. يعني كنا في مول ما، وراجل ومراته كانوا بيشتروا خلاط. الراجل السيلز اللي كان بيبيع لهم كان حد شاطر قوي في السيلز، حد فاهم قوي قوي ماركتنج وسيلز وهكذا. ليه؟ لانه كلم كل واحد فيهم بالطريقه اللي هو يحبها. ليه؟ لان العميل المستهلك للخلاط كان الست، لكن العميل المشتري للخلاط كان الراجل. فهو بدأ يتكلم مع الاتنين دول بكل طريقه هو العميل يحب يتكلم معاه بيها. يعني ايه الكلام ده؟ فعلا يا جماعه حصل بجد، وده موقف قدامي. بدأ يتكلم مع الست عن ان الخلاط ده معرفش كام سرعه، وفي كبه، وفي بتطحن معرفش بقوه كام واط، وممكن تستخدميه في انك تحط فيه التلج عشان تطلعي عصير ساقع، وممكن تفرمي بيه مش عارف اللحمه، وممكن تحطي فيه التوابل في الكبه وتضربيها، وممكن تعملي بيه عصاير، وممكن تعملي فيه مش عارف حلويات وانت بتعملي الكيك و وقعد يوص لها المزايا دي كلها. فالست انبهرت، عجبها الخلاط. خلاص يبقى كده انا اشتغلت على العميل مين؟ المستهلك، لان اللي هيطبخ هيمسك الخلاط يقف بيه في المطبخ هو مين؟ هو الست. بعد كده جه دور العميل المشتري اللي هيطلع فلوس ويحاسب، جوزها. وقتها بقى بدأ يكلموا عن ان الخلاط ده سعره معرفش كام، على عروض النهارده عشان مش عارف العيد باين ولا كان رمضان مش فاكر بجد، واحنا عندنا ضمان لمده سنه على الخلاط، وعندنا سياسه استبدال واسترجاع لمده 14 يوم للخلاط، في اي عيب تقدر ترجعه. فكده العميل المستهلك اشترى المميزات بتاعته. العميل المستهلك اللي هو الست اشترت انها تعرف تعمل فيه حلويات، وهتعرف تعمل فيه عصاير، وهتعرف تضرب فيه التلج، وهتعرف ان هي تطحن فيه الخضار والتوابل والكلام ده كله. والراجل اللي هو العميل المستهلك او سوري العميل المشتري اشترى ازاي؟ لانه عارف ان سعره رخيص، عليه عروض، عارف ان هو عنده خدمات ما بعد البيع، عارف ان عنده سياسه استبدال واسترجاع، والخلاط ما عجبهاش فبالتالي يقدر يرجعه، فبالتالي فلوسه مش هتروح. يبقى انا كده اشتغلت على العميل المستهلك والعميل المشتري. طب افرض انا الخلاط ده ما كانش فيه مميزات بس سعره رخيص، يبقى انا كده رضيت مين؟ رضيت العميل المشتري بس، رضيت جوزها بس. هي مش هتشتريه ليه؟ ما فيهوش مميزات، اصلا ما بيتحطش التلج، اصلا ما بيجرش التوابل. يبقى هي كده مش هتشتري. يبقى انا كده اشتغلت على فئه واحده بس، وهو مين؟ وهو العميل المشتري. بس المستهلك اصلا مش عاجبه فمش هيشتريه. وبالمثل تماما ممكن يبقى خلاط فيه مميزات كتير جدا بس سعره غالي قوي، بس سعره اوفر، فبالتالي العميل المشتري ما يشتريهوش. يبقى انا كده غلطت واحد بس. يبقى بالتالي اخد بالي وانا بحلل المنتج بتاعي، افهم هو رايح فين بالظبط، وعلى اساسه ابدا اخد الكاستمر واحلله، واعرف مين الكاستمر المشتري ومين الكاستمر اللي بيستهلك. في منتجات كتير وخدمات كتير بيكون نفس العميل المشتري هو العميل المستهلك، لكن في خدمات اكتر بكتير ومنتجات اكتر بكتير العميل المستهلك مش هو العميل المشتري. يبقى بالتالي دي نقطه مهمه جدا ابدا اخد بالي منها، علشان اعرف اوجه الكونتنت بتاعي ده، اقدر ان انا اطلع عمليه البيع بتاعتي بشكل لده غير الشكل ده، ارضي الاثنين. وصدقني لو رضيت الاثنين فعليا لازم العمليه دي هتتم وهتبيع كتير جدا. وتاخد بالك دايما من حاجه مهمه جدا، العميل المستهلك ده تعال له من ناحيه العاطفه. العميل المستهلك ده العب معاه على العاطفه، لكن العميل المشتري العب معاه على العقلانيه. العقلانيه يعني ايه؟ العميل المشتري ده دايما هو اللي هيطلع فلوس من جيبه، هو مش هيطلع جنيه هو مش هيستفيد بيه، مش هيطلع جنيه هو مش هيستفيد بيه. لكن العميل المستهلك العب معاه على العاطفه،
إن زي ما قُلنا الخلاط ده فيه مميزات فظيعة، ده فيه 5 سرعات، ده هيطلّع لِك بُص، هيطلّع لِك شوية عصير هتقدّميه بقى لنسايبِك وقرايبِك بشكل يخطف العين، ده هتعملي منه حلويات تحفة، ده التوابل بتاعته مش عارف إيه، فأنت لعبت لها على العاطفة فهي اشتغلت، وهو أنت لعبت له على العقل، ده بُص ده معاه ضمان، بوّظه أنت وهاته بس وما لكش دعوة وأنا هارجعه لك، بُص ده في سياسة استبدال واسترجاع 14 يوم، بُص ده إحنا يعني عندنا خدمات ما بعد البيع، بُص ده سعره مناسب جدًا، ده عليه بُص تخفيض 50% النهارده، فهو كده ده اشترى بالعقل ودي اشترت بالعاطفة، العميل المستهلك دايمًا بيشتري بالعاطفة، العميل المشتري دايمًا بيشتري بالعقل، لازم العملية المبيعية بتاعتي تتقسّم ما بين إن أنا أرضي العميل المستهلك والعميل المشتري، وبالتالي ده بيحصل إزاي؟ ده بيحصل عن طريق إن أنا باعمل segmentation، باعمل segmentation يعني إيه؟ باقسّم العملا بتاعتي لشرايح مختلفة، ممكن وأنا باقسّم لشرايح مختلفة أقسّم إن أنا مثلًا زي ما قُلنا عندي براند خلاطات، فأنا عندي شريحتين بيشتروا، الشريحة الأولى هو العميل المشتري اللي هو غالبًا رجالة، الشريحة التانية هي العميل المستهلك اللي هي غالبًا الستات، وتقسيمة العملا بتاعتي ما ينفعش تكون عشوائية، لازم أعرف كل حاجة عن الsegment بتاعتي أو الشريحة بتاعتي، يعني إيه؟ يعني العمر بتاعهم من كام لكام، ما ينفعش العمر بتاعهم يبقى الناس اللي عندها 20 سنة، الناس اللي عندها 50 سنة، ما فيش الكلام ده. التقسيمة بتاعتي في الsegment بتكون إيه؟ من 22 ل30، من 30 ل45، 45 ل55 وهكذا. فبالتالي أبدأ إن أنا أحدد الsegment بتاعي بشكل دقيق، أبدأ أحدد الجنس، يا ترى هم رجالة والّا ستات والّا رجالة وستات وهكذا. أبدأ أحدد الاحتياج بتاعهم زي ما قُلنا هو احتياج عاطفي والّا احتياج عقلاني عشان على أساسه أبدأ أوجّه content كويس وأبدأ أوجّه إعلان كويس. كمان هاحتاج إن أنا أبُص على القدرة يعني إيه؟ يعني القدرة الشرائية بتاعته، هل هو جاهز يشتري دلوقتي؟ هل هو هيشتري بعد فترة؟ هل إحنا عندنا نظام تقسيط مثلًا زي تابي وتمارا وهكذا؟ فبرضه مهم جدًا إن أنا أفهم العميل بتاعي القدرة الشرائية بتاعته عاملة إزاي. يبقى زي ما قُلنا الsegment بتاعتي ممكن تبقى نفس المنتج 2 بيستهلكوه زي المثال اللي إحنا قُلناه ده، اللي هو الولد ومامته اللي كانوا في السوبر ماركت، الولد شاف مصاصة عجبته فخدها وراح ادّاها لمامته، يبقى كده أنا رضيت العميل المستهلك اللي هو الطفل الصغير لمّا عملت له مصاصة شكلها حلو، ألوانها كويسة، عليها الكرتون اللي هو بيحبه، فكده العميل المستهلك اشترى وراح بيها لمامته، لقت إن المصاصة دي سعرها في المتناول فاشترت هي كمان، اللي هي العميل المشتري. بعد ما باحدد ال4 حاجات دول اللي هم زي ما قُلنا الproduct وادرسه كويس وابدأ إن أنا أحدد فيه زي ما قُلنا المميزات، الامتيازات، الnext selling point. بعد ما أنا درست السوق، عرفت الجغرافيا بتاعة السوق بتاعتي، عرفت هو سوق خدمي والّا صناعي والّا استهلاكي، عرفت كمان اقتصاد السوق أنا باتارجت class A والّا class B والّا class C. بعد ما درست الcompetitors عرفت هم منافسين والّا مباشرين والّا غير مباشرين والّا متوقعين، عرفت المنتجات بتاعتهم، حددتها وحددت المميزات والامتيازات، الأسعار، العروض، قدرتهم الإنتاجية، عرفت الموقع بتاعهم، عملت لهم SWOT analysis. بعد ما درست الcustomers وحطيتهم في segmentation أنا كده جاهز إن أنا أحط خطة تسويقية مناسبة جدًا، وهي تقدر تحدد أو تحقق الأهداف التسويقية بتاعتي. هو ده باختصار الخطة التسويقية، وده باختصار مبادئ الخطة التسويقية. هنتعرف دلوقتي عن أمثلة حية عشان تعرف تاخد inspiration وتشتغل على كده على الخطة التسويقية، لكن الأهم قبل ما نحط الخطة التسويقية تدرس ال4 عناصر دول، دراستك ليهم تخلّيك تحط أي خطة تسويقية وأنت متطمن ومرتاح.